صفنا الآن قوم صفوا شهادة قد بلغنا منازلا في السعادة دولة العلم والثقافة حقا هذه الدولة لبذل الإفادة إن لله حمدنا وثناء كتراب الأرض لنيل الإرادة لا إله سوى إله البرايا للسماء والأرض إليه السيادة إنما شكرنا إذا ما شكرنا جاوز البليون لرب الرفادة إنما العلم نور رب السماء لا يديه لآثم لو أرادا قبل تحصيل العلم تلقى عناء لا علوم إذ لا عنا تعتادا أما بعد العلم فعيش رقيد إن بعد العسر فيسرا كعادة كم أصيل الأصول وهو جهول وحكير ذو العلم بالعلم سادا قد بدانا في الأمس من ابتدائي كم تولى عنا لأجل شدادا آنذاك درسنا حرفا هجائي يا وبعد ذاك استفدنا إفادة فوصلنا في الثانوي بعد تعب فرأينا الموت فقلنا زيادة كاد أن قلنا قد نريد انقطاعا أجل وان وفتنة وجلادا إنما الله ربنا أبقانا إنما الله ربنا أبقانا كي نكون اليوم صحاب الإسادة كم وناء كم أذى وبلاء كم وناء وكم أذى وبلاء فأما اليوم نحن صف شهادة صفنا أي صف تخرج حق بعده لا صف وليس الإعادة قد قضينا بعشرة الأعوام طالب العلم لا نزال عبادا ما شرط الذين نقول سعدتم بعصرنا الآن فنعم السعادة فعليكم جدا وكدا وشدا
لتنالوا مدى الزمان الإرادة دولة هذه دولة للعلوم لا محل لغفلة وبلادة لا محل لغفلة وبلادة إن في الأرض معهد العلم ذاك المعهد العربي وهو بيت الرئادة هو ميدان علم ميدان فهم لا سرير العلم فإنه وسادة لك في قلبنا مكان جلي به لا قام أخطل أو رشادا كيف ننساك والدم يدور إهابا كلا كلا وكلا كلا زيادة كلا كلا وكلا كلا زيادة ربي ثم ديك صون الكتاب ربي ثم هديك صون الكتاب لا تكله لفتنة وإبادة وارفع المهدى سماء سموا لا له سكت واندثار وسادا مرتضانا لا ابن عبد السلام وسلام منه لكل وعدا هو والعلم توأمان وإنه لا سعيد أما العلوم سعادة ربنا فارحم شيخ عبد السلام ربنا فارحم شيخ عبد السلام كن له برا بل تكون وفادا كن له برا بل تكون وفادا